السلام عليكم الاخوان متتبعين مزرعة الدجاج الفيومي الاصيل. عواشر مبروكه ورمضان كريم. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جينا الدجاج، اليوم 27 في رمضان. جينا هاد الصباح ان شاء الله جبنا العلف. ايوا وجينا نطلعوا الدجاج ونشوفوا الامور كيفاش دايرة الاخوان. هادشي اللي كاين هو طلقنا الدجاج يسرح. اليوم الاخوان غادي نهضروا على واحد المسالة ديال الدجاج الفيومي، واش مقبول في السوق ولا لا. تنشوف بعض الصفحات هاد الايام هادي تيهاجموا الدجاج الفيومي. وان شاء الله تعالى اليوم غادي نهضروا على الدجاج، نشوفوا واش الدجاج واش كاين في السوق ولا لا، واش حاضر ولا لا. هادشي اللي كاين الاخوان، خليكم معنا حتى نهاية الفيديو، واللي ما اشتركش يشترك معنا ان شاء الله، ودعمونا ب les likes الاخوان، واللهم يسر الجميع. خليكم معنا الاخوان حتى نهاية الفيديو. بالنسبة للاخوان كما قلت لكم، بعض الصفحات هاد الايام هادي كتهاجم هاد السلالة هادي، والحمد لله هاد السلالة انا خدام بها الحمد لله، يعني بخير وعلى خير، والسلعه ديالها مطلوبه في السوق كما تتشوفوا معنا الاخوان. هاد السلعة هادي اللهم بارك، ها هي في عمرها تقريبا غادي لشهرين دابا. الحمد لله. هادي الاخوان راه تعطى فيها العربون، وغيجي لها واحد السيد ان شاء الله من اكادير غيديها كاملة. هادي الحمد لله السلعة راه مطلوبه الاخوان، وغادي نشارك معكم ان شاء الله تعالى حتى الفروج ديال الفيومي شحال تيوزن. بالنسبة للناس اللي تيقول لك راه الفروج راه ما وازنش، ما تيوزنش في الميزان، غادي نشارك معكم واحد الفروج ان شاء الله تعالى، بغينا نديو لواحد خينا وصانا عليه، واخا حنا كاع ما باغيش نبيعو، ولكن ان شاء الله تعالى ثلاثة الفراج اللي بغا غادي نديهم لهاد السيد هذا ان شاء الله. غادي نشارك معكم الوزن ديالهم، خليكم معنا الاخوان. كما قلت لكم راه هاد السلالة الحمد لله راه سلالة اللي زوينة، وتتصبر معاك في اي ظروف، تصبر معاك في اي ظروف، سوا الشتاء سوا الصهد سوا. الحمد لله الفيومي عنده واحد المناعة اللي زوينة، واحد المناعة اللي الحمد لله انا خدمت به وعرفت المناعة ديالو كيفاش دايرة، يعني المناعة اللي قوية اللهم بارك. تيصبر لاي حاجة، يصبر للصيف يصبر للشتاء، وسبحان الله العظيم تيكون كاع شي مرض ولا شي حاجة تتعزلو، une fois تتعزلو تتعطيه الدواء ديالو تيتجاوب معاه، عكس بعض السلالات الاخرين اللي يقدر تعزلها وسميتو تعطيها الدواء تقدر تموت لك. اما الفيومي دغيا تيتجاوب مع الدواء ديالو. وهادشي اللي كاين الاخوان، وخليكم معنا حتى لنهاية الفيديو ان شاء الله، باش كما قلت لكم نشوفوا الوزن ديال الفروج شحال تيوزن. قلت لكم الاخوان كما تشوفوا معنا هاد السلعة اللهم بارك راه دوزناها، الله يسر المولاها. هادي بالنسبة للناس اللي تيقول لك راه الفيومي ما مطلوبش، اخوانا الناس راه خدامه بالفيومي، خدامين به وتينتقدوه. كاين بعض الناس خدامين بالفيومي وتينتقدوه. هي السلعة اللهم بارك حتى هي. هادي راه يلاه في عمرها شي تقريبا دابا شي 16 يوم ولا 17 يوم، اللهم بارك. هي سلعه جاية زوينة اللهم بارك. وهادشي اللي كاين الاخوان، وخليكم معنا حتى نهاية الفيديو. ان شاء الله غادي نشاركوا معكم فروج ديال الفيومي شحال تيوزن. خليكم معنا الاخوان. كيلو 200. الاخوان، كما قلت لكم، ها هو الفروج ديالنا، ها هو 2 كيلو 200 غرام. هذا الاخوان دابا راه بعتهم دوزتهم ب70 تقريبا درهم الكيلو. بالنسبة للناس اللي تيقولوا راه الفروج ديال الفيومي ما تيفوتش كيلو ونص، ها هو الاخوان، ها هو الميزان، ها 2 كيلو 200 غرام. اللهم بارك. راه داك الفروج الاخر ابو محمد، ها هو غادي نحيدو هذا. دابا الاخوان راه واصل 70 درهم للكيلو، 65 درهم هاد العواشر هادي ديال هذاك الفروج الاخر ابو محمد. ها هو 2 كيلو و100 غرام. اللهم بارك. هذا بالنسبة للناس اللي تيقول لك راه الفيومي ما تيفوتش كيلو ونص، ها هما جوج فروجات، اللهم بارك. هادو راه فايتين 2 كيلو الاخوان. وهذاك ابو محمد انا نشوف ناقص عليه شي شوية. ماشي مشكل، هذا راه باقي صغير. كيلو 888 غرام، يعني راه فايت كيلو ونص الاخوان. هذا حتى هو بقات ليه 2 كيلو 100 غرام. وهادشي اللي كاين الاخوان، وصباحكم مبروك ونهاركم مبروك. وشي كلمة بو محمد للمتتبعين ديالنا. ايوا راه تيشوفوا كل شيء، الله يكمل لهم بخير، الله يسهل عليهم، الله يسر الجميع. ديرها بعض الاخوان تيقول لك بان الفيومي راه ما مطلوبش في السوق، الفيومي راه صغير، الفروج ديالو صغير. زوينين هما كلشي قدامهم. هادشي اللي كاين ابو محمد، ياك الميزان ما تيكذبش. هادشي اللي كاين. حنا داكشي الحمد لله المتتبعين ديالنا تنشاركوا كلشي، تنشاركوا معاهم اي حاجة وتنشاركوها معاهم بالدليل. الميزان هادشي اللي كاين ابو محمد، كلشي حداهم. هادشي اللي كاين. ها ولا يقولوا الكليل الميزان بشي حاجة او شي حاجة. هادشي اللي كاين ابو محمد. اي والله اللهم يسر الجميع. الميزان هو اللي تيبين كلشي. هادشي اللي كاين، اللهم يسر الجميع. اللي عطى الله هو هذا، والله يكمل كل واحد. امين امين. رب محمد نديرهم شي حاجة. هادو خرجهم راه دخل عواقله ما باش يخرجوا. يلا الاخوان، صباحكم مبروك ونهاركم مبروك، والسلام عليكم. ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. اللهم يسر. الاخوان وغادي نبدا السليعه. قلت لكم الفراج للناس هما ليهم، هما درناهم في هاد الخنشه هادي. واحد السيد درناهم في هاد الخنيشه هادي، اللهم بارك. راه الفراج هنا راه فايتين 2 كيلو. وهاد السلعة ديال البيض المخصب حتى هي غادي نبيعها لمولاها. واللهم يسر الجميع الاخوان، ونهاركم مبروك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ها هو بو محمد. ها هو بو محمد قرب العيد، راه بغا يمشي واقيلا عند الوليدات. ياك بو محمد؟ معلوم. ضروري. يلا نقابل غاد الدجاج نبدا بالقليل، ماشي نشوفوا حتى حنا الوليدات. ياك نعيد. ضروري يا بو محمد، نهار العيد بغيت تخليني غير بوحدي هنا. ياك ليهم ولا اللي قال شي فروج تقاس ولا سميتو ولا اخ بو محمد. لا لا ما تخافش، غادي يكون داكشي مزيان ان شاء الله تجي. صافي. الناس بغات تكون معيده وانا بغيت نبقى حدا الدجاج هنا. شتي راه مزيانه ليك، راه مزيانه باش تعلم شوية هك وشوية هك. واخا سيدي. باش يلا يلا الله يسر لكل الجميع. اللهم امين. كل واحد لا يسهل عليه. يلا سيدي، السلام عليكم ونهاركم مبروك. الله يعاونكم. عواش مبروكه. الله يحفظك. يلا.